السلام عليكم. انا رجعت لكم في اللايف الثاني. اللايف الاول كنت هضرت فيه على واحد لا تكنيك سميتها الباور 5 اللي هي صوبت ليها اللينك ديالها. خوت بالنسبه للسيف ما خرجش ليش البوطون ديال سيف، دونك ما تسيفاش اللايف اللي درت فيه على الباور 5. دونك بالنسبه للاخوان اللي ما شافوش هي البريزونطاسيون اللي نبارطاجيها معكم. نكتب لكم اللينك هنا وغندير ليه بين دونك دخلوا لتايني URL ولا المهم tiny.cc/mujan. دونك هذا هو فين حطيت سميتو بين كومنت. اوكي هو الاخوان هو بينيتو هنا فين شارجيت لكم بريزونطاسيون اللي بغى يدخل يشوف البريزونطاسيون اللي درت فيها على الباور 5 ويتبع الشرح اللي كاتب تما. راه حاولت ما امكن انني نظمها، حاولت ما امكن انني نبسطها شويه باش اي واحد قرا البريزونطاسيون يقدر يفهم لي زيليمون ديالها ملي تتكون. دونك في هذا اللايف الثاني غنحاول ناخذ غير لي كيسيون اللي غيطرحوا هنا ونجاوب على لي كيسيون اللي مهمين بزاف، منهم المشكل ديال الشيبين وورلد وايد اللي واقع دابا بسبب الكورونا اللي كاينه دابا حاليا، وناخذ دوطخ كيسيون اللي باغيين تعرفوهم. بالمناسبه سيف كما قلت لكم راه وقع عندي مشكل ديال سيف، ما تيطلعوش ليا البوطون ديال سيف، دونك لي لايف ما تيتسيفاوش. هادشي اللي كاين. دونك ما يكونش غالبا ما يكونش سيف لهذا اللايف هذا. دونك بالنسبه لي كيسيون do you still ship اوكي best strategy for low budget. هاد البيست strategy for low budget هي اللي درت عليها مزيان وديطايتها مزيان في اللايف اللي داز عاد دابا اللي تقطع عاد دابا، اللي هو هضرت فيه بزاف على الكاش فلو، كيفاش انك الكاش فلو ديالك كيفاش انك تلعب به وكيفاش انك تكبر الكاش فلو ديالك، وبالتالي تقدر تيستي برودويات اكثر من البرودكت اللي مولف تيستي، وبالتالي تقدر تلقى زعما دي وينين برودكتس اللي تقدر تبقى خدام عليهم واحد المده. دونك الكاش فلو صراحه هضرت عليه ولكن في البريزونطاسيون ما هضرتش عليه بزاف، حاولت نشرحه غير هكا. It is right time to start e-com. دونك هاد لا كيسيون نحيدوها. بين كامز جو لايف هنا. دونك غنشوفوا لي كيسيون اخرى من الكيسيون اللي عندي. Dropshipping is shipping solution coronavirus. I have only one problem, which is how open Stripe account with a small budget, please. اسنا فكان ساكن في فرنسا عندي ستور اكتيف مي ديما فاش كنحل سترايب ما كيقبلونيش. دونك المشاكل اللي كاينين على حسب ما شفت دابا في هاد لي كيسيون اللي دازو، اغلبيه ديال المشاكل اللي كاينين المشاكل ديال سترايب، يعني ديال البيمنت جيت واي. نبيل قال لك خي ياسين عافاك انا ساكن في لا فرنسا وعندي ستور اكتيف مي ديما فاش كنحل سترايب ما كيقبلونيش. خويا نقدر نقول لك الا كنت عايش في فرنسا نقدر نقول لك انك تحاول تيفيتي انك تحل سترايب بفرنسا الناس، يعني حاول تخدم سترايب ديال اليو كي. سترايب ديال اليو كي يعني خدام مزيان ما فيه حتى شي مشكل، ما كاينش ما فيه. بيان سور غتحلوا بالكامباني في اليو كي والدراري راه عارفين هاد الامور هادي ديال كيو سترايب. غتلقى كاينه لانشيز، كاين بزاف ديال السيرفيس اللي ممكن تصاوب بهم الكامباني ديالك في اليو كي، وممكن تكري بهم سترايب بلا في بي ان بلا حتى شي حاجه. حاول ما امكن انك الا خدمتي باليو كي حاول انك ما تخدمش بالفي بي انز وبهذوك اللعيبات لحقاش ما انت ما محتاجش لهم اصلا. دونك هادي دزناها. ميزو قال لك البادجيت فور سي بي او. خويا البادجيت فور سي بي او هنا شكون اللي تيحددو بالضبط، شكون اللي تيحدد البادجيت ديالك؟ هو هذوك لي زيليمون اللي درت عليهم في اللايف الاولاني اللي هو الكاش فلو ديالك، يعني الكاش فلو شحال باش قادر انت تلعب في النهار. وبيان سور تاخذ اون كونسيديراسيون، تاخذ الباي اوت ديالك سترايب كيفاش غيخرجوا ليك، غتاخذ عاوتاني اون كونسيديراسيون واش عندك البيمنت بزاف في باي بال او لا في سترايب. الا كانوا البيمنت بزاف عندك في باي بال دونك راه ما عندكش مشكل. علاش؟ لحقاش داك الباي بال هذاك غتكون غالبا ملييه مع فيسبوك
وفيسبوك تتخلص من داك الباي بال هذاك. دونك هنا الكاش فلو عندك غيكون شويه، ما يكونش عندك مشكل كبير في الكاش فلو اذا كان باي بال ملي مع فيسبوك. دونك بالزربه غتخلص فيسبوك، بالزربه تقدر انك اي بيدجي بغيت تخدم به في السي بي او ممكن تخدم به، ممكن تستي ب50، ممكن تستي ب100. دونك انا اللي تنصح به السي بي او من الاحسن انك ب$20 بحكم اننا تنهضروا على 3 حتى 5 ديال لي زاسيت. دونك 3 حتى 5 ديال لي زاسيت من الاحسن انك تخدم مينيموم ب$20 باش يلاه تقدر تجيهم واحد $7 $8 في الادسيت. وبيان سور هنا هادشي عاوتاني ما معتمدش 100% على الكاش فلو ديالك وكيفاش الفلوس دايره، مي معتمد عاوتاني حتى البرودكت في حد ذاته، واش الكليك كاين الكليك فيه ولا ما كاينينش، واش كاين الكونفرجن ولا ما كايناش، واش انت واش البرودكت واش ديجا خادم عليه ولا ما خادمش عليه، واش عارف البرودكت اصلا والبوتونسيال ديالو كيفاش داير. لحقاش علاش انا نصحتكم في الاول على انك تخدم شي برودوي اللي هو تتباع وواخا ما تيخليش البروفيت، غير باش تبني الكاش فلو، غير باش تكون الكاش فلو ديالك وباش تبدا الخدمه ديالك بعدا. لحقاش مني وجبد راه باش نجي من النهار الاول ونخدم على شي برودكت اللي ما عمري ما خدمت عليه راه صعيبه بزاف. علاش؟ لحقاش ما عندي عليه حتى شي معلومه، ما عارفوش اصلا واش قابل للبيع، واش ما تتباعش، فين غيتباع، فين غيكدا، شنو هو البرايس باش نقدر نبيعو، شنو هو هاد المعلومات كامله مازال ما عارفهاش. دونك هادشي غيكلفني الفلوس باش نعرفو، سيتو في السيمانه الاولانيه هادشي غيكلفني الفلوس. دونك وات كونتريز دو يو ستيل شيب تو ناو؟ خويا بالنسبه لي المعلومات اللي متوفره عندنا حاليا هو بزاف ديال الدول مازال حالين الشيبين، يعني بزاف ديال الدول تيشيبيو. تشاينا مازال تتشيبي تشاينا بسميتو تتشيبي اوروبا، باقا تتشيبي الامريكان، مازال حتى شي حاجه لحد الساعه مع هذا المشكل ديال الكورونا مازال حتى شي حاجه ما واقفه بالنسبه للشيبين. كاين الديلي بزاف، واقع الديلي في اوروبا، واقع الديلي في سميتو، وهذا الشيء مرتبط بتشاينا، مرتبط بالعمال في دوك الدول هذوك في امريكان وفي اوروبا، معتمد بالعمال ديال البوسطه. العمال ديال البوسطه حاولوا ما امكن انهم هما في الدول هذو بزاف ديال الدول حاولوا مينيميزيو العمال ديالهم باش ما يوقعش عندهم اكتظاظ وهذا الى اخره. دونك كاين ديلي في البروسيس ديال الشيبين. ملي توصل الباكيج ديالك، ملي توصل لبلجيكا مثلا ولا فرنسا ولا شي دوله من الدول الاوروبيه ولا الامريكان، تيوقع الديلي غير في الفولفيلمنت في سميتو في البروسيس ديال البوسطه في ديك الدوله تما تيوقع الديلي. وهذا الشيء باي ذا واي يعني ما عندوش شي حل زعما شي حل زعما اللي هو غيحل المشكل 100%. كاين حاجه اخرى، الناس بزاف الناس عارفين باللي كاين الديلي، يعني الكاستمرز براسهم عارفين باللي الديليز كاينين، وتقدر انك تصيفط لهم واحد السيكونس ديال الايميلز. يعني من بعد كل بيرشيز، هادشي راه تنديرو انا، من بعد كل بيرشيز تصيفط لهم ايميل في الاوتوماتيك. الا كنتي خدام بكلافيو ولا كنتي خدام بشي اب اخرى ديال الميلين، حاول انك اوتوماتيزي واحد الميل بير كاستمر. يعني اي كاستمر عوض ما تصيفط ليه ايميل ديال ثانك يو، لقاش كاين في كلافيو مثلا كاين واحد الايميل ديال ثانك يو مثلا، تقول له ثانك يو فور يور بيرتشيز، ابار داك الايميل تصيفط شوبيفاي. ممكن هذاك الايميل ديال ثانك يو ممكن انك تكاستمايزي وتهضر على الكورونا فيروس، وهذاك الايميل ديال الكورونا فيروس راه كاين كاع اللي حاطينه. يعني الا بغيتي غير ليكزومبلير ولا كثر، راه كاين بزاف ديال اللي تتكاسبينو، منهم امازون، منهم اي باي، منهم كذا، راه تيكتبوا لك تما راه كاين واحد الديلي ديال البروسيسين ديال الباكيج ديالك. بليز بي بيشن وهادي وي ار وركين هارد وكذا. حاول انك تكاستمايزي شي تامبليت بحال هكا، شي ايميل تامبليت، وحاول انك تحطو في كلافيو تبقى تصيفطو. دونك هذا غينفعك بزاف ان غير الناس يعرفوا باللي من بعد ما يشريو هذا الشيء. تنقول لك ما تحاول ما تحطوش في الستور ديالك وقبل ما يشريو، حاول هذا الايميل هذا ما يخرجش حتى يشريو الناس، عاد صيفط لهم هذا الايميل هذا ديال الديلي ديال سميتو. وغالبيه ديال الناس راه متقبلين هذا الوضع هذا اللي كاين دابا، لحقاش ما عندهمش اصلا البديل وما عندهمش الخيار اصلا. ويلا كنت نهضر قولها مع الاخت ديالي كاينه في بلجيكا، قالت لي راه كاين دي سيت تما تيتقداو منهم لوكال في بلجيكا، قال لي راه تلقى راسك في سميتو في الليسته تشد النوبه باش اوردري اونلاين، سيرتو داكشي اللي هو اليمونطير. ولحقاش دابا بلجيكا وفرنسا والدول الاوروبيه معتمدين بزاف في الاونلاين، تيتقداو كلشي ولا تيتقدا اونلاين دابا، تيتقداو لي برودوي اليمونطير، المواد الغذائيه اللي تستهلكوا يوميا باش ما يخرجوش، باش ما يمشوش للسوبر مارشي
وديجا في السوبر مارشي واقع حاليا واقع في بلجيكا على حسب ما قالت لي الاخت ديالي كاين خصاص في الحليب خصاص بزاف ديال الامور اللي داخله في التغذيه اليوميه. دونك الناس تهضر على الاي كوميرس الناس راه 100% خدامه تتقدا اونلاين. دونك ملي غتصيفط لهم انت ايميل غتقول لهم باللي راه كاين واحد الديلي على الباكيج ديالك راه متفاهمين الامور لقاش هما هادشي عايشينه يوميا غير مع لي برودوي اليمونتير غير مع المواد الغذائيه الاحتياجات اليوميه. دونك هادشي اللي كاين. المشكل اللي غيكون واحد اخر عاوتاني بالنسبه للشيبين هو خص تلقى السوبلاير. دابا المشكل هو السوبلاير، يعني علي بابا حاول تبيقش في علي بابا مزيان تكونتاكتيهم تهضر مع السوبلايرز اللي كاينين تما وتشوف شكون السوبلايرز اللي خدامين شكون اللي ما خدامينش شكون اللي تيشيبي شكون اللي ما تيشيبيش الى اخره. هاد الخدمه هذه هي فين كاين هارد ورك، هنا فين كاين في البارتي ديال السوبلاير خصك تقلب على السوبلاير اللي تخدم عليه اللي تخدم معاه في الفتره هذه. وما ننصحكش انك تسكيلي في شي حاجه حاليا، ما ننصحكش انك تسكيلي لحقاش فريمون خصك تاخذ كاع الاحتياطات ديالك وتعرف باللي راه السوبلاير تيشيبي ليك وتراكي نمبرز تيتحركوا بلاصتهم عاد ممكن انك تسكيلي. وملي تنهضر على السكيل هنا ما تنهضرش على السكيل ديال 10 كيز داي ولا تنهضر على 15 كيز داي، تنهضر على السكيل حتى ديال 1 كي داي. يعني داكشي اللي تسكيلي ب 1 كي داي ديال السيلز خص تكون فريمون رد البال هاد الامور ديال السوبلاير ديالك والشيبين الى اخره. دونك هذا بخصوص سميتو. نحاول ناخذ كيسيون اخرى من لي كيسيون اللي عندي ديجا هنا في الانستغرام. هنا واحد كيسيون زوينه كاين هاو تو ديل ويز باد بيج سكور. الباد بيج سكور اللي كلكم تعرفوا اللي دارتو فيسبوك في 2019 اللي هو السكور ديال لاباج فيسبوك ديالك. لاباج فيسبوك ديالك ولا عندها ان سكور وداك السكور هذاك تيريتيو الناس على حسب الاكسبيرينس ديالهم معاك انت في الشراء. تيطلع عليهم فيسبوك بالنسبه للناس اللي ما عارفينش البيج سكور تطلعهم في فيسبوك تطلعهم واحد النوتيفيكاسيون وتيقول له you have made a purchase with this store in the last 10 days ولا the last week ولا هذا did you receive your products how was لا تقول لك how was the shipping the customer support. تعطيهم ثلاثه ديال الاختيارات الكاستمر سيبورت كيفاش كان سميتو ثلاثه ديال ما عقلتش على الاختيارات بالضبط وهما تيريتيو تما. وهنا الا كنتي فريمون طايح في مشكل في الفيلم من تشاينا راه البيج سكور ديالك تيطيح بالزربه ولا طاح بالزربه طاح واقيلا على واحد ولا ما على ثلاثه واقيلا تيوليو في البيناليتي الاولى والبيناليتي الثانيه وتتريستريكت الباج ديالك من الادفرتايزين ما تيوليش عندك الحق انك تادفرتايزي في فيسبوك. دونك هنا كاينه واحد الطريقه زوينه نبارطاجيها معكم. حاولوا ما امكن ما تخدموش على دوله وحده. الناس اللي كانوا خدامين الامريكان حاولوا ما تارجيتيوش امريكان بوحده، حاولوا ما تخدموش على امريكان بوحده، حاولوا تارجيتيو امريكان واليو كي مع النيت تنهضر على الاد كوبي ديك الادس الاخرانيه اللي في الكامبين ديالك. حاول انك نفس الاي دي بوست ديالها تحطوا لي كامبين الاخرين اللي تارجيتي بهم الانجليز وتارجيتي بهم استراليا وتارجيتي بهم بعض الدول في اوروبا مثلا. شنو تيوقع؟ اللي تيوقع هو انك الادس ديالك ما تتبقاش محصوره غير في امريكان بوحده لحقاش كلشي تيطيح الباج سكور ديالك ولا النيجاتيف انجيجمنت. داك النيجاتيف انجيجمنت اللي تيكون في الادس ديالك تيطيحوه ملي تكون ماركيتي واحد المجموعه اللي هي تتعرف بعضياتها، واحد المجموعه اللي كاينه في الدوله وحده مثلا تما تيطيح الانجيجمنت ديالك. علاش؟ لحقاش دوك الناس تيعرفوا بعضياتهم وتيهضروا بنفس اللغه مثلا وعندهم نفس الثقافه وعندهم نفس سميتو. مثلا نقولوا عندهم نفس الثقافه الامريكانيات ولا المراكن نهضروا على العيالات عندهم نفس الثقافه عندهم واحد الاسلوب ديالهم شويه خايب بارابور الاستراليين مثلا ولا بارابور شي دول مثلا اللي هما ولا الدول الاسكندنافيه مثلا. الدول الاسكندنافيه شويه كالم شويه يعني في السيبور ديالهم في هذا ديالهم يعني سموث يعني تدوز الامور سموث يعني ما كاينش مشكل في السيبور بزاف وما تيسبوش بزاف الايميل ديالهم وما الانجيجمنت ما تتونجاجوش لي بوست بزاف. دونك حاول انك تدير بزاف ديال الدول انك تارجيتهم بنفس الادز باش الانجيجمنت تتفرق تتشتت على الدول الانجيجمنت ديالك وحتى داك البيج سكور ديالك تشتت على بزاف ديال الدول. بالتالي تنقص الانجيجمنت سكور ما تيبقاوش الناس يبقاو يريفيويو الباج فيسبوك ديالك ما تيبقاوش يريفيو الباج ديالك وحتى الانجيجمنت عندك في الادس ديالك ما تيطيحش على انجيجمنت من واحد الثقافه وحده اللي هي الثقافه الامريكيه اللي غيتكاو عليك تما this is scam this is you can buy it from eBay for $3 or you can buy it from Amazon for $5 وهذا النوع ديال المشاكل بحال هكا. دونك الحل الوحيد كما قلت لكم بالنسبه للباج سكور هو انك توسع النطاق ديال التارجيتين ديالك وتارجيتي دول متفرقين ودول متنوعين.
بيان سور انا تنهضروا على دول اللي هما اللي خصك تارجيتي بالونجلي، خصك تارجيتي اللي هما الانجليش سبيكين، اولا في الاد كوبي ديالك ولا في الادس ديالك انك تفلتري باللانجويج، يعني دير في اللانجويج تما انجليش سبيكين اونلي يو كي ولا اول انجليش ولا هذا بخصوص البيج سكور. ندوزو دوين نبدل الدومين ولا الا سترايب ولا ما قبلوش زعما المره الثانيه ندفع دومين اخر. هنا لا كيسيون الثانيه زكريا قال لي واش ضروري نبدل الدومين الا دفعت لسترايب وما قبلوش، زعما المره الثانيه ندفع بدومين اخر. وي خويا ضروري تبدل الدومين الا ما تقبلش السطور الاولاني لحقاش الداتا تتسجل عندهم. يعني اي اكونت كرييتي بالسميه ديالك الكنيه ديالك والمعلومات الشخصيه ديالك وبالمعلومات ديال داك السطور هذاك، الا ما تقبلاتش ديك لا دوموند ديالك ما تيعاودوش يقبلوا لك دوموند اخرى بنفس السميه ديال السطور. خاصك تبدل السطور ديالك وتبدل النومين نون دومين. agent bro مثلا مثيرنا. what do you think about giving Zang course ما عرفتوش. لي كيسيون هنا صراحه Stripe keeps closing accounts, do you still use Stripe with UK LLC. نرجعو عاوتاني المشكل ديال سترايب، وهذا هو المشكل اللي ديما تيطلع في اللايفات وديما تيطلع عند الدراري بزاف، المشكل ديال الاكونت سترايب. خايش نقول لك your account Stripe closing accounts, Stripe keeps closing accounts, do you still use Stripe with a UK LLC. ويا خويا باقي خدام انا باليو كي LLC، وباي ذا واي عندي جوج ديال سترايبات مصاوبين في اليو كي بالال LLC ديالهم وبجوجهم خدامين ليا. هنا كاين واحد القوس غنصحوا واحد القوس اخر، حاولوا ما امكن انكم ما تعتمدوش على سترايب واحد وما تعتمدوش على باي بال واحد وما تعتمدوش على بيزنس فيسبوك بيزنس واحد. حاول من دابا تقلبوا على فيسبوكات جداد، وملي تنهضر على فيسبوكات جداد تنهضر على فيسبوكات يعني مواليهم فري، يعني الناس الفيسبوكات يعني اللي مفايرين مزيان. خلينا من داكشي ديال الفايري ب 10 ايام ولا فايري بشهر، داكشي ديال الفايري ب 10 ايام ولا شهر ما بقاش خدام. يعني فيسبوك خصو يكون ضارب واحد المده طويله وهو خدام. واحسن حاجه هي الا كان فيه البيزنس مكري قديم، يعني ما يكونش البيزنس يلاه تكريي اليوم البيزنس ماناجر والغدا يطلق منه ادز. هذا تيشكل خطر كبير على داك البيزنس اكونت، يقدر يتسدك في اي لحظه. دونك حاول ما امكن الا كنتي غتدبر على فيسبوكات حاول تشوف فيسبوكات اللي ديجا فيهم البيزنس مكري، او لا الا كانوا عندك شي جوج فيسبوكات على اليد اللي هما ديال مواليهم خدامين بهم، سواء اختك الوالده ولا شي واحد قريب ليك ولا هذا ولا العائله ولا شي حاجه صاحبك تعرفو ما خدامش به ولا كذا، حاول انك قبل ما تخدم به حاول تكري البيزنس ماناجر فيه، كرييه وخليه. يعني كرييه واحد المده وخلي البيزنس ماناجر خليه مكريي وما تطلقش فيه الادز حتى دوز واحد المده ديال شهر ولا بحال هكا عاد كريي فيه الادز. شنو عاوتاني نرجعوا للموضوع ديال سترايب كما قلت لكم حاول انك توجد على يدك واحد جوج ديال سترايبات. كاين بزاف ديال لي سيرفيس بلا ما ندخل في هذا النقاش هذا، كاين بزاف ديال لي سيرفيس باش تصاوب سترايب ديالك في اليو كي. كاين لانشيز، كاين شي حاجه اللي قلب في جوجل تقدر تلقى في جوجل شي حاجه بزاف ديال لي سيرفيس اللي تقدر تصاوب بهم الكامباني ديالك في اليو كي. وش غنقول لك الا ما خدمتش الاول ما خدمتش الثاني حاول انك تقاتل لقاش خدمتك هي هذه. قلب شنو تدير، شنو شي حاجه تديرها ماشي هي هذيك حاول تبدلها. اشاك فوا تدخل شي معلومات ماشي هما هذوك حاول تبقى تبدلهم. وكما قلت لك الا كنتي تخدم سترايب في اليو كي ما تخدمش بالفي بي انات، ما بعد على الفي بي انات وبعد على داكشي ديال سميتو، خدم بنيتورك ديالك عادي بكلشي ديالك عادي وتقدر تقبل شي واحد فيهم. وهذا الشيء اللي كاين بخصوص سترايب. يعني ما كاينش شي نقطه زعما اللي نقدر نقول لكم في سترايب اكثر من هذا الشيء هذا، من غير هذا الشيء اللي ذكرت عاد دابا. باي بال بوحدو راه مازال حتى هو خدام، مازال حتى هو كافي وتيعاون بزاف في الكاش فلو. علاش؟ لحقاش الفلوس تدخلك سيغ بلاص ممكن تخلص بها الاد سيغ بلاص. حاجه واحده نقدر نقول لك على باي بال انه ما تيتلينكاش مع فيسبوك الا كانوا فيه لي كارت كريديت ماستر كارد. يعني انا جربت مؤخرا ما تيبغيش يتلينكا ليا مع فيسبوك الا كانوا فيه لي كارت مليين معاه ديال بايونير ولا شي كارطه ديال سميتو. من الاحسن انك تليي باي بال يكون فيريفي بكارطه مغربيه، ماشي مشكل واخا تكون ماستر كارد المهم غير تكون مغربيه في الباي بال ديالك وغادي تلينكا لك مع البيزنس مع الفيسبوك بيزنس.
ضروري الاي بي يو كي في سترايب. لا خويا راه قلت لك ما تخدم لا اي بي في سترايب لا في بي ان لا حتى شي حاجه. خدم بالاي بي النورمال ديالك ديال المغرب ديال الباسي ديالك، وداكشي اللي البروفايد داك المعلومات اللي غتبروفايديهم عطيهم معلومات اللي هي صحيحه، غتبروفايديهم بسميتو كري الكامباني ديالك بعدا، وعطيهم المعلومات ديال الكامباني ديالك، معلومات شخصيه، سكاني لهم الباسبور ديالك، صيفط لهم الباسبور ديالك، واللعيبات كلهم صيفطهم لهم وغادي تابروفيك الاكونت. حاجه وحده مهمه، الدراري اللي تيخدموا اللي تسكيليو ديال بصح وتيضربوا الصرف ديال بصح، ما تكريش سترايب جديد وتورك عليه. حاول ما توركوش على سترايبات، لا سترايب لا باي بال لا فيسبوك، ما توركوش. ما داك الخدمه ديال التوراك، انا عارفكم مولفين الفلوس، عارفكم مولفين الخدمه، وعارفكم شدادوا، وعارفكم تدخلوا الفلوس وهذا، ولكن هذاك الريتم اللي انت خدام به من الداخل راه ما بقاش تخدم مع لي بلاتفورم، ما يبقاش يسلكك مع فيسبوك ومع سترايب ومع سميتو. سترايب راه غير كونت جديد وتورك عليهم من النهار الاول، تورك عليهم ب 100 كوموند في النهار، 200 كوموند في النهار، غادي يدخلوا معاك في الريفيو في هذه ومن هنا ومن هنا، ويقدروا يطرقوا لك ويصيفطوك والله يعاون، ويقول لك يور بيزنس راه تيشكل خطر على اللعيبات ديالنا ولا هذا. يعني واخا تكون شديد، يعني واخا تكون عارف راسك اش دير، حاول انك في الديبار حاول انك ما توركش بزاف، حاول انك تخدم واحد 10 ايام هي القليله، حاول انك تخدم عادي، واخا تدخل غير 10 الاوردرز في النهار، 15 اوردر في النهار عاديه كافيه. اون طوندو راه في مصلحتك. علاش؟ هاد 10 ايام هادي اللي غتخدم فيها نورمال وتخدم بشويه عليك في مصلحتك. علاش؟ لحقاش غادي من بعد 10 ايام غتلقى راسك اوبتيميزيتي الكاش فلو اللي هضرنا عليه في اللايف الاولاني، غتلقى راسك اوبتيميزيتيه، عرفتي راسك منين تجيب، عرفتي الفلوس كيفاش دايره، وفين كاينه الفلوس، فين ما كايناش، منين خصني نخلص، منين ما خصنيش نخلص الى اخره. هادشي كامل غتنظمو في 10 ايام الاولانيه. ملي غدوز 10 ايام الاولانيه اللي غتورغانيزي فيها الكاش فلو ديالك وتنظم الكاش فلو ديالك كيفاش تصرف فيه، وتجاري لا سيتوياسيون ديالك مع سترايب ولا لا سيتوياسيون ديالك مع باي بال ولا سيتوياسيون ديالك مع فيسبوك، ديك الساعه غتكون اصلا روديتي سترايب ديالك، يعني ولاتي تقبل 10 15 اوردر بير داي، وتقدر تسكيلي غير بشويه، تسكيلي ب 100 دولار 200 دولار 300 دولار وانت طالع، اون باراليل تاخذ اون كونسيديراسيون الكاش فلو اللي هضرنا عليه عاوتاني في الاول، حتى هو تبقى ديما راد ليه البال، شكون اللي خصو يتخلص، شكون اللي ما خصوش يتخلص، الاولويات من كاينه، وبشويه بشويه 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 حتى تلقى راسك في واحد ليطا اللي فريمون خصك تضرب الضربه ديالك. ديك الساعه ورك، ديك الساعه ما نقولكش انا ما توركش. بيان سور هنا المشكل اللي كاين هو ديال فولفيلمنت سنتر، يعني حاول انك تلقى فولفيلمنت سنتر مزيانه، او لا تلقى ايجنت مزيان اللي يقدر يعاونك في هذه الخدمه هذه كامله. واللي بغيت ننبه عليها هي الاخوان، راه واخا الكورونا، واخا كاين المشكل ديال الكورونا، راه على حساب انا المعلومات اللي عندي راه واقع مشكل في الاقتصاد ديال الدول العالم كامل، واقع مشكل كبير في الاقتصاد ديالهم، والناس كامله خايفه، والناس كامله بزاف ديال الناس مشات لهم الخدمه، بزاف ديال الناس الفلوس اللي متحت منهم راه مزيرين عليها وتيخسروها غير في الاولويات، تيخسروها غير في الحاجه اللي هي مهمه بحال الماكله بحال هذا. ولكن ما نساوش راه كاين واحد النسبه ديال الناس كثار حتى هما راه عندهم الفلوس وما عندهمش هذا المشكل ديال الفلوس، وباقيين تتقداو اونلاين، وبالعكس ولاو تتقداو اونلاين اكثر من شحال هذه. داكوغ. ولافونتاج اللي كاين حاليا هو ان فيسبوك ما كايناش الكومبيتيشن بزاف دابا، ما واخا القضيه شويه فيها شويه ديال النقاش، ولكن راه بزاف ديال الاي كوميرس بيزنس راه واقفين حاليا، وبزاف الشركات كبار واقفين حاليا. فيسبوك راه ما مبنياش على الدروب شيبرز، راه خدام مع الشركات كبار، مع نايك، مع سميتو، والاغلبيه ديال هذوك راه واقفين في الفولفيلمنت ديالهم في الورلد وايد. دونك راه ما كاينش سميتو ما كاينش الكومبيتيشن بزاف. دونك الا قدرتي انك توفر غير هاد العناصر اللي درت عليهم عاد دابا، وتشوف شي ايجنت مزيان، واخا كاين الظروف، يعني الظروف ديال الكاش عند الناس في العالم كامل، الاقتصاد كاين مشكل، ولكن راك مازال تقدر انك تبيع، والحمد لله راه مازال تينا تنبيع، ومازال يوميا تندخل السيلز، ومازال يوميا تنفولفي الاوردرز ديالي. هو المشكل كاين في السكيل، يعني ما تقدرش تسكيلي بنامبرز كبار، ولكن على الاقل انك تقدر تبقى خدام، وتقدر تبقى يعني مقاتل مع البيزنس ديالك، وهادشي اللي كاين. الا كانوا دي كيسيون اخرين نقدر ما حد مازال شويه ديال الوقت نقدر نجاوب. ميرسي برو. واخا تبارطاجي معنا ديك البريزونطاسيون بور فيسبوك ادز. خويا البريزونطاسيون ها هي راه مبينيها، ها هو اللين ديالها، راه www.tiny.cc.
سلاش موجانه، دخلوا ليها تلقاو تما بريزونطاسيون راه شارح فيها شنو هي لا استراتيجي اللي حاليا فيسبوك بغاتكم تخدموا بها، واللي الخوارزميات ديالهم ادابطين مع هاد لا استراتيجي ومع هاد لا تكنيك هادي، ممكن انكم تضربوا عليها طليله وتقراو. المهم راه حاولت نبسطها كما ذكرت، حاولت نبسطها، ممكن تضربوا عليها طليله، وراه كاين بزاف ديال الكونتنت على هاد الباور 5 كاين في يوتيوب، ممكن تدخلوا تقلبوا عليه في يوتيوب، كتبوا غير باور 5 فيسبوك غتلقاو بزاف ديال الكونتنت، واللي هضر عليه بزاف ديال الناس غير في المغرب ولا في الدول العربيه مازال حتى شي واحد ما هضر على هذا الباور 5 هذا، لحقاش هي اون استراتيجي ولا تكنيك جديده اللي عاد بارطاجتها فيسبوك في الاخر ديال 2019. كاينه واحد لا كيسيون هنا، قال لك شنو هما الاحتياطات اللي كدير الا تسد لك البيزنس ماناجر. خويا ما كاين حتى شي احتياط غديرو من غير انك تكون مدبر على فيسبوك ماناجر واحد اخر، هذه هي الطريقه الوحيده. يعني ضروري خا يدبر على واحد جوج فيسبوكات، الفيسبوك بيزنس يكونوا عندك على اليد ومسيطابيين مريقلين ناضيين، هذه هي الطريقه الوحيده خاي اللي كاينه. وهذا الشيء راه عايشو كامل العالم كامل عايشو، راه ستيف طان وخو سميتو راه تا هما راه نفس المشكل عايشين، تا هما الدروب شيبرز كاع الواعرين كاع عايشين نفس المشكل. الفيسبوك ما فرحم حتى واحد، الفيسبوكات ضروري تدبر على جوج ثلاثه اربعه ديال الفيسبوك الا بغيت تبقى خدام ولا بغيت تبقى تخدم. بام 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 باي بال اونلي نخدم به بلا سترايب. وي خويا ممكن تخدم باي بال اونلي بلا سترايب، وتديباند على الريزولتس ديالك، وديباندز على الكونتريز اللي متارجيتي، وديباندز على الكاش فلو، وديباندز على بزاف ديال الحوايج. ولكن او ميم طون حاول انك تمشي تشقى على شي سترايب تشقى عليه باش توبتيميزي الامور ديالك، باش تقاد الامور ديالك. اللينك دازنت ورك برو. الدراري شوفوا ردوا عليا فاك واش اللينك خدام ولا ما خدامش ديال البريزونطاسيون، راه اللي مبارطاجي تما اللينك نورمالمون راه حليتو انا هنا راه خدام عندي. بام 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 هو نعاود نكوبيه ندير باج بريفي وندخلو تايني سي سي درايف طق شيرين داونلود. وي اخوانا راه خدام اللينك نورمالمون راه خدام ورك برو يا نورمالمون راه خدام. هما الدراري راه كتبين لكم خدام تما، دونك ما عرفتش انا كاين واحد الفئه ما خدامش ليهم وكاين واحد الفئه خدام ليهم اللي انا جربته في جربته في نافيغاتور بريفي راه خدم ليا راه تحل. ياسين قالك خدام خاصو كونفيرت ما عرفتش شنو. دونك خصكم واقيلا خدام عند الدراري اللي عندهم الماك، غالبا غيكون خدام عند الدراري اللي عندهم الماك لحقاش الكينوت، لحقاش الفيشي عندي كينوت. انا اش غندير غنحاول نكونفيرتي عندي ونخرجوا باوربوينت ونعاود نكسبورطيه لكم في سميتو او غنكسبورطي لكم بي دي اف ونحطو عندي في الديسكتوب ونعاود نابلوديه عندي في اللعيبه. عطوني غير واحد الدقيقه عافاكم. نخرجوا من هنا ونديرو نيو دوكيومنتس، نوت نيو دوكيومنتس، نديرو فايل ابلود كينوت باور 5 نديرو لها كويك لوك. المهم انا غنحط لي فيرسيون هنا بثلاثه بهم في لينك واحد. update existing keep separates خدام في ويندوز فيرتا خدام وي خاصو يتكونفيرتا صافي. الدراري هو غنتيجارجيكم في البي دي اف ونعطيكم اللين ديالو في البي دي اف وخدموا به. المهم ندخلوا ليه زعما بي دي اف ها هو ونديرلو شيربل لينك ها هو اللينك ونمشي للتايني ونديرلو الطق بلاتي ستو هادي طق شير سيتينغز هو اللينك ديالو. نمشيو للتايني
المهم اللين الجديد الدراري غادي ديروا ياسين، غديروا tiny.cc وغادي ديروا تما اوليو باش تكتبوا موجان غتكتبوا ياسين. سمحوا لي المهم تنبارطاجي لكم هادشي في بسميتي. دونك غنديروا tiny.cc /ياسين. غتلقاو تما البي دي اف. الناس اللي ما تحليهمش الكينوت، لحقاش تنظن باللي الناس اللي طلع لهم الكينوت طلعت غير الناس اللي عندهم الماك هما اللي غطلع لهم الكينوت. بين كومنتس. دونك هانتوما جربوا الدراري، جربوا في التايني سي سي /ياسين، هو اللي غتلقاو فيه الكينوت ديالي. والمهم راه مشروح تما تقريبا، مشروح فيها كلشي مشروح تما. ونتمنى ما نكونش ثقلت عليكم في هذا اللايف هذا، ولا كنت عجباتكم الطريقه باش تنشرح ولا عجبكم الكونتوني اللي تنشرح اللي تنبارطاجي معكم، خليو لي الفيدباك ديالكم، خليو لي دابا نيت هنا في الكومونتير. نحاول ما امكن هاد الايام مثلا ان شاء الله اللي عندنا فيها الوقت متوفر بزاف، نحاول ان شاء الله نبقاو كل مره نهضروا على حاجه، ولا كل مره نهضروا على شي حاجه في هذا، ونعاونوا بعضياتنا وهادشي اللي كاين. المهم هو اللي راه خدام، يسرا قال لك خدام، سفيان خدام، بيان لو ميرسي، علي تا هو خدام لي، زكريا. المهم هو الدراري كاملين خدام لكم اللينك دابا، وهادشي اللي كاين الدراري، وسمحوا لي بزاف. وهاد الصراحه هاد الكينوط هادي اللي بارطاجت معكم راه كنت عاود نبارطاجيها واحد 15 جور هادي ولا 20 جور هادي، غير هو تنعكز باش نصاوبها بطريقه احترافيه ونصاوبها بالكامطازيا ونبقى نهضر ونمونطي ونقطع وهذا وهذا، مجهود اضافي شويه عليا اللي ما صراحه ما كانش عندي الوقت ليه. دونك انا حاولت نبارطاجي معكم غير في الانستغرام. وشكرا لكم كاملين. شكون هو احسن دروب شيبر ديال الغرب؟ خويا ما كاينش، ما نقدرش نقول كاين احسن دروب شيبر. المهم كل واحد تنتف منه شي شويه، كل دروب شيبر اللي تشوف في الانستغرام ولا في فيسبوك ولا في يوتيوب ولا في هذا تنتف منه شي شويه، وتتلقى طريقتك انت وسميتو. واش الا فتحت ملتي سترايب with the same information but with different domain it will work؟ خويا different سترايب خصهم يكونوا اول حاجه ب different personal information، يعني يعني لي زانفورماسيون بيرسونيل خصهم يكونوا مختلفين. سيرتو الا كان شي واحد ديجا تسد لك، الا دخلتي بلي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك هما النيت غادي تسد لك، وهذا هو الاشكال اللي كاين كبير. دونك حاولوا ما امكن بالنسبه لي كونت سترايب انهم يدخلوا بمعلومات يعني مختلفين على داكشي اللي مولف تدخل ليهم، وسطور يكون حتى هو مختلف، اللين ديال السطور حتى هو يكون مختلف. شكرا بزاف اخويا، ثانكس برو، الله يحفظك. المهم الدراري هادشي اللي كاين. نضرب طليله بزاف على لي كيسيون، الا كانت مازال ليا شي كيسيون مزيانه نقدر نجاوب عليها قبل ما نمشي. و كاين هنا برو I miss you a lot thank you. How can we open Stripe accounts after they banned me؟ راه قلت لك غتشوف شي ديزانفورماسيون جداد تخدم بهم. بوحده داك السيت راه فيه بيكتشر بريزنتيشن بوحده، غادي داونلودي اخاي، ما تشوفش البيكتشر بوحده. واش باقي شي بين السبين والايطالي؟ شي بين السبين والايطالي مازالين نورمالمون، مازالين شي بين سبين والايطالي. غير المشكل اللي نقدر نقول لك غطيح في المشكل ديال الا ما صيفطاش لهم الفاكتور للدار راه ما كاينش اللي غيمشي يجيبها من البوسطه. هذا هو المشكل اللي غتلقى في الاسباني وفي الطاليان. الجو راه مسدود على الدول كامل، ولكن الجو بالنسبه للسلعه راه ما مسدودش. يعني بزاف ديال الدول مازال فاتحه الكارغو هما داكشي اللي تيجي باغافيون، هذوك هما الكارغو راه مازال محلولين في اغلب ديال الدول، مازال محلولين في الكارغو. هادشي اللي كاين. المهم الاخوان غادي نخليكم الى عجبكم هذا الكونتوني هذا وعجبكم هادشي اللي تنبارطاجي، خليو لي ميساج ديالكم ولا خليو لي كومونتير ديالكم، وان شاء الله نحاول ما امكن في هاد الايامات الجايه نحاول نختار شي موضوع جديد نتسبيسيفي في شي حاجه ونحاول نبارطاجيها معكم ونهضر لكم عليها. واخوان واحد النصيحه ضروري لي لايف ديالي ضروري نصائح. حاولوا تبعدوا شويه على داك الكونتوني ديال كورونا اللي ولا فريمون طاغي على فيسبوك وطاغي على يوتيوب وطاغي على التلفازه وطاغي على حياتنا اليوميه. هادشي بطبيعه الحال ما غنغيروا فيه حتى شي حاجه. التغيير اللي غنغيروا هو اي واحد يجلس في دارو اللي ما عندوش اللي ماشي بالضروره انه يخرج الزنقه ما يخرجش الزنقه يبقى في دارو، ولكن حاولوا ما امكن انكم ما تمرضوش راسكم بهذا الكونتوني اللي كاين دابا في فيسبوك وكاين في يوتيوب، لحقاش فريمون واحد الكونتوني اللي هو ثقيل بزاف. وما عمر هذا الشيء هذا ما وقع في السوشيال ميديا، عمر ما كان ضغط كبير
بالمرض ولا بهذا النيجاتيف نيوز ما عمره ما كان ضغط علينا بحال هكا. حاولوا ما امكن انكم تلاحظوا بان كاين واحد الضغط كبير علينا في النيوز دابا في السوشيال ميديا، كاين ضغط علينا كبير. كاين نيجاتيف كونتنت بزاف ديال نيجاتيف كونتنت كاينين بزاف. اللي في السبيطار مسكين تيعاني وتيغوت وتيدير لايفات وتيدير فيديوهات، اللي تيصور من الشرجام، واحد تياكل التصرفيق، واحد تياكل العصا. هادشي كامل الدراري راه ما عندنا ما غنبدلوا فيه. التغيير الوحيد اللي نقدروا نغيروا هو كما قلت نجلسوا في ديورنا، ولكن حاولوا ما امكن اننا نراقبوا راسنا مزيان من السوشيال ميديا، لحق السوشيال ميديا فريمون بزاف ديال الناس واكلين الشحط دابا، لحقاش الكونتنت اللي تيتبارطاجا دابا واحد الكونتنت اللي خايب بزاف وتيطيح المود وتيطيح البرودكتيفيتي وتيطيح بزاف ديال الحوايج. هادشي الحمد لله غادي يدوز ان شاء الله. غير الاشكال اللي كاين ما عرفناش شحال ديال الوقت باش غيدوز هادشي، ما عرفناش واش الدقه ديال شهر ولا الدقه ديال شهرين ولا 3 شهور ولا 6 شهور. هذا هو المشكل اللي كاين بزاف كبير، لحقاش المده طويله غتكون مده طويله ديال هذا الحجر الصحي هذا وديال هذه الازمه الاقتصاديه اللي كاينه دابا. مي اضعف الايمان نحاولوا ما امكن نستغلوها في التعلم، نتعلموا شي حاجه. هذه فرصه كبيره لينا كاملين، ماشي غير نتوما ولا سميتو حتى انا، فرصه كبيره كاملين نتعلموا المجالات جداد ونعطيو بزاف ديال الحوايج، نعطيوها وقتها نتعلموا منها. نتعلموا شي حوايج اللي ما عمرنا ما كان عندنا الوقت ليهم، مثلا نتعلموهم، نجربوا حوايج جداد ونبعدوا على النيجاتيف كونتنت اللي كاين دابا منتشر بواحد الطريقه فيروسيه، حتى هو منتشر بحال الفيروس. لحقاش حتى واحد الصراحه ما مقصر من جهته، كلشي تيبارطاجي. وما تنقول لكم زعما هادشي سميتو مزيان انك تكون اون كورون، تكون عارف شنو واقع في البلاد، تكون عارف العدد ديال الحالات اللي مرض دابا، وتكون عارف تكون على علم بشنو واقع. ولكن اللي خايب اكثر هو ان بزاف ديال الفيك نيوز، بزاف ديال الناس تيبارطاجيو في الانستغرام ديالهم، فيسبوك ديالهم، تيبارطاجيو معلومات اللي هي الصراحه تتخلع اكثر ما تتخلعك اكثر ما انها تردك اب تو ديت. يعني اللي مهم انك تعرف عدد الحالات اللي واقعين دابا باش تعرف الامور كيفاش غاديه، مي باش تبقى هابط في فيسبوك، طالع في فيسبوك وفيديو مور فيديو تنعس بهم وتفيق بهم، راه فريمون مشكله. ما غاديش نزيد نصحكم في هذا الاطار هذا، لحقاش موضوع حساس بزاف وكلنا واكلين الدق وكلنا متاثرين بزاف. انا شخصيا ما تنهبطش من الدار، يعني اليوم بوحدو اللي هبط من الدار، حتى الدراري اللي خدامين معايا في البيرو راه ولاو خدامين من ديورهم، خدامين ا ديستونس، والبيرو ما تنهبطليش انا كاع نهائيا. تنهبط ليه مره في 4 ايام، مره في 5 ايام تنهبط ليه، وتنحاول ما امكن انني ما نتلاقى مع حتى حد في الطريق، تنحاول نتمشى من نركب لا في طاكسي ولا حتى شي حاجه. دونك الاخوان هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله هاد الحاله هذه تدوز بالزربه وفي اقرب وقت وترجع الحياه كيف ما كانت. وتبارك الله عليكم، وتنشكركم على هاد الساعه وهاد الساعتين اللي بقيتوا معايا في اللايف، وتهلاو في راسكم وبسلامه عليكم.